تبارك الله تبارك الله. والزبده هذه ماشي الفتحي والعدو غزال الحماق، يلا الفنون زائد الابتسامة زائد النغمة القوية تساوي القوري. يا والله القوري محطوط، وبلاتي نشوف ونتمعن، ماشي القوري ولا انا، وانا لا نظلم راسي. دابا ربما انا صايم نكون غلطت في حقي، بلاتي نشوف ونعاود نشوف ونسرق شي شويفه. يلا الوذنين الخاجي زائد الخالد الزين زائد العينين المجبرين تساوي الشنوي. وكيف لا مع الشنوي محطوط. يلا بيني وبينكم والبرسلي اللي يشبه يا والله. اما الجاكي شان اللي يقول من العائلة، ولكن انا الفتحي ما معترفش به، عمر ريحه اللحم في الخبيز وانكرتو قا 4 العمليات ديال التجميل باش يولي لي يشبه لي وما صدقولوشي. ويا ما تيقتوشي بيا سولوني انا، رانا عارفها. سبحان الله ما شاء الله. وانا لا الحماق، وانا غزال الحماق نسال الرجال يا الله، ولكن انا لا حماقني هي. كون حشمه انا رانا صايم.